مرحبا، أنا اسمي مراد. المفروض اليوم تكون خطبتي، بس راح انتحر. احنا معنا 10 دقايق لحتى انتحر. فرصة تعرفوا ليش بدي انتحر. قبل فترة قابلت حب حياتي. يي اسم الله عليك يا علي، أنا استنى أناولك وكان كل شي ماشي زي ما بدي. طب اضحك للصورة، استنى استنى أجيب لك فاين. طب بدك منشف يا زلمة. حتى طريقة حبنا كانت ماشية زي ما بدي وبزيادة. انقل للمشهد اللي بعده، ما في شيء ينحكى. انقل يا زلمة، خلص لا تخرب اللحظة. وغير لي القميص. مزبوط، أنا راح أنتحر وبطريقة مرتبة، زي ما بحب كل شيء يكون مرتب وماشي زي ما بدي. أنا بحس إنه ممكن ناخذ الخطوة الثانية بحب بعلاقتنا. نطلب الحساب من رواح؟ لا، إنه تعطيني رقم أبوكي ونخطب. السكوت علامة الرضا. أنت مع مين بتحكي؟ ولا مع حدا. شو حكيتي؟ تعطيني بس 10 دقايق وارجع لك. okay عادي؟ عادي. okay شكرا. انا متاكد انها موافقة، انا ما بنرفض، بس في كم شغله لازم اتاكد منهم مشان تكون الامور زي ما بدي وبزياده. 1، سيدها بلاش يموت يوم الخطبة وينكد علينا. 2، يكون عندها اخ زنخ وينكد علي احلى ايام حياتي. والثالثة والاهم، بدها تليفون جديد. مش بخل، احنا اولى بال1000 ليرة. شو صارك تليفون جاي تبيعه؟ لا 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 والله، لا والله. 100 بعت؟ ما بدي بيع، بدي اركب هذا عليه لزقه، لزقه تكون هيك حماية، تحمي security. شو بدك فيها؟ شو بتعيط، بدها لزقه، بدي اركبها لزقه بس. بصراحة التفاصيل بتهمني، بدي اعرف لمين بدك تلزقها. الك، لولد صغير، للحج، للحجة؟ لا لا، لبنت، مش عكس خطيبتي. ها ايوه ايوه. طب خذ لها تليفون جديد وفرحها. يا زلمة لا يا زلمة، انا جاي اركب شاشة بس. ول يا زلمة ول عليك. اسمع، بطلع هسه بتركب. لا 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 لا، تعال تعال بركب لك. عاد عندي تليفونات اقساط نار، وعندي تليفونات مسروقه، وهيك هيك رح ترجع تشتري من عندي تليفون. ولا قوة، ما بدي، انا بدي اركب شاشة. يا سيدي بس بدي شوية تفاصيل منك بعد اذنك. مثل ايش؟ يعني بدي اسمك وين ساكن وفصيلة دمك. ليش حددت لي هوية؟ طيب يلا ماشي. اسمي مراد، عمري 27. حرامي. مش سرقت قلبك؟ لا يا خفيف، تليفوني. لا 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 لا، أنا بس رحت ركبت له شاشة. مين قال لك تركب له شاشة؟ أنا هيك بدي، أنا سؤال صغير هلا، سيدك وينه؟ عايش؟ الله يرحم أبوه. الاثنين؟ مالك مبسوط؟ لا مش الاثنين. وأبو أبوكي؟ عايش. عايش. طب هو كيفه؟ شو أخباره؟ أموره تمام؟ هو منيح الحمد لله. مالك أنت؟ أنا بس بعرفش وينه هلا، بس بالشغل أعتقد. ممتاز. أنت ليه بتسأل كل هاي الأسئلة؟ بدي أروح أطمن عليه أشوفه. أنت مالك إشي؟ مع مين بتحكي؟ شو؟ مالي إشي، والله ما بعرف شو. اعطيني location لو سمحتي. okay هلا ببعث لك ال location. وآخر سؤال. سألت كثير كأنك. والله عندك إخوان؟ لا. ممتاز. بدي أروح أشوف. يلا ماشي، روح روح روح، الله معك الله معك، دير بالك. ابعتي لي ال location. هلا ببعث لك ال location الآن. بيشتغل صح؟ اه كويس كويس. أول ما وصلت استغربت، معقول أنا بالمكان الصح؟ بس بعديها بشوي شفت جدة. طلع كوتش، يعني لهسه إن شاء الله مكمل معنا. هو مش كثير عجبه جسمي، بس المهم إنه هو عجبني. يلا على الخطوة بلا فضايح. شو اسمك انت يا عمو؟ مراد يا عمي، مراد. والله شيء غريب، اليوم شفت البنت ورحت لعند ابوي وبعدين جاي لعندي. والله هو بيني وبينك الوضع كله غريب عجيب. ما الغريب الا الشيطان، النصيب يا جماعة الخير، النصيب النصيب. يا عمي خلصونا، انا في عندي حصة private جوا. انت عندكم جيم بالبيت؟ إيه لا، بس في اونلاين. كيف يعني؟ أنا في ناس بدربهم على الواتس مسجات. حلو ما شاء الله، الله يقويك ويرزقك يا عم. جدو جدو شو ماله؟ بيلعب رياضة، شو اللي شو ماله؟ جدي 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 راح جدي. مش أبوك اللي راح، التليفون اللي راح. قوم قوم، مش قادر أقوم، 1000 ليرة. قوم نروح، قوم. جدو مات، مع إنه صحته أحسن مني. مات وانتهى عمره، حكينا ماشي، بس انك تكح بايديك وينكسر تليفونها ليش؟ وتفضل من اجا كمان. جدو مات مات، الله يرحمه. عاد الصبح ضربني كف على كتفي هده، مات الله يرحمه. ماشي حلو حلو. عفوا، ومين هالطلال؟ طلال. طلال. Okay. ما هو مخدة ولا دبدوب، بس ممكن تفهميني؟ ما عرفني ابو النسب، انا اخوها بالرضاعة. حلو، وليش ما قلتي لي؟ إيه ما صار فرصة صراحة، وانت سريع. صراحة معك حق بهاي. بالمناسبة أنا راح أكون معكم إن شاء الله في كل الطلعات، فضيت حالي نهائياً وراح أختار معكم كل ديكور البيت. بصراحة بصراحة لا. جرب ذوقي شوي بالبيت، رائع. ولا بجربك في غرفة حارس أنا. بالذهب أكيد إحنا متفقين إنه حنقيه. أكيد طلولي أكيد. لا. وحناكل مع بعض. لا. وحتجيب لي تليفون بدل اللي انكسر. لا. وحندفن جده. لا. مش بكيفك. صح، بس برضه لا. بدنا ندفنه، يعني بدنا ندفنه. ما تقل دمك عصبي. ما تقل دمك. هذا هبيلة. وكل شيء طلع مش زي ما بدي وبزيادة. لا، هاي آخر طلقة. حتى الانتحار ما زبط معي.